عليكم المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. ناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نقول لكم، ما غاديش نطولوا عليكم، وين راهي مخلطه في la fédération، يعني مخلطه بيناتهم، مخلطه الفوق الفوق، راهي مخلطه ليشان. وين حتى جمال بالماضي، وين حنا جمال بالماضي نقول لك كلمة، حنا نبغوك كمدرب، ما نبغوكش انت اللي تعين. جبد روحك، قلنا لك النهار الاول جبد روحك. حنا الشعب نبغوا اللي يدير على راي الشعب. حنا ذوك الشعب قلنا جيبوا جمال بالماضي، رانا نجحنا. حنا قلنا باللي المحيط تاع زاتشي كي والو، انت قلت لهم ايا كي قلعوا زاتشي ديروا لي ما كاش كاع من هذه. normalement ما تدخلش كاع روحك. عاد شو اليوم خرجت كاع تهدر هضره واحدة اخرى. هاك تشوف، جبد روحك جبد روحك. انا باغينك ما تدخلش كاع في اللعب. جبد روحك، قول لهم انا خاطيني، انا تربحوا. قول لهم اجبد روحك ليشان. هاك تشوف، روح جمعت مع الرئيس، روحت منا، كل هضره توصل لصاحبي الناس كاع الهضرة تدور. انت راك في الجزائر، راك في الجزائر، لا ترش يسمع بيك. راك في الجزائر، اللي ترش يسمع بيك، اللي ما يعرفك وين روحت، اللي ما يشوفك وين دخلت، ولا ترش يسمع بيك. انت راك في الجزائر يا صاحبي، باكك حاسب انت الهضرة تدور يا صاحبي. خطيك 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 خطيك. وين الشعب panique، الشعب panique، ما رضاش الشعب، ما رضاش. نهار اللي قلت لهم على normalement زاتشي و normalement من، انا مانيش ضد زاتشي، بصح الشعب القوة كانوا باغيين زاتشي يروح. انت خرجت، انت بغيت ضد الارادة الشعبية والشعب. انت راك غلط اصاحبي. انت 2000 2000 2009 2010 الناس كانت تشهد بسعدان آلافها، ولا يقولوا له سعدان مهبول. انا ما لازم ما تجيش ضد الارادة. انت مدرب، كنت نقول لك انت مدرب، قعد مدرب. انت ما عندك تا دخل، انت ما عندك تا دخل. ما تقول لا رئيس اتحادية لازم تخلوه، لا رئيس اتحادية مليح، لا رئيس اتحادية لازم اللي يجي لازم يكون كيما رئيس اتحادية السابق. ما كان ما دخلك انت، كون ما دخلتش في هذه اللعبة صاحبي. ها راه الشعب، الناس ما كاش اللي كان ينتقد جمال بالماضي. الناس ولات في الفيسبوك ها راه يقول لك انت ما دخلك، ما تخليش، ما توسخش السمعة تاعك. لازم الناس، انت الناس هم باينين، اللي خدام خدام واللي مشي خدام خدام. هذه هي صاحبي. انا الشيطان، جبد روحك. انا هذه رسالة نديرها لود بلادي، اجبد روحك اجبد روحك اجبد روحك، ما تدخلش كاع روحك، ما تعطيش ورقة فيها اسماوات. خطيك خطيك، خاطش على هما باغيين يخدموا باسمك موراك. خطيك يا ولدي خطيك.